10 0 1. ايه شدوا يا الجوار ديالي يا خو. Première mi-temps قدرنا نماركيو but، le deuxième but جا deuxième mi-temps جا في وقت مليح. من بعد ما يخفاكم جيرينا المقابلة مليح parce que عندنا السبت عندنا على 3 ايام عندنا مقابله واحدة اخرى. رانا نسي نجيريو وما ننساوش الحاجة المهمة c'est que واش صرا قبل المقابلة اثناء المقابلة، روح رياضية كبيرة. لعبوك هادو c'est des matchs difficiles كي تلعب مع des équipes bon derniers في classement، وحنا كان لازم علينا نربحوا الماتش. Bon certes après reprise تاع من رمضان كانت difficile، la fin تاع رمضان سخانه تلعب les conditions، mais الحمد لله اليوم on a su réagir bien الحمد لله. نتمنى ان شاء الله bon courage للفريق تاع اتحاد بليده ان شاء الله. وان شاء الله ان شاء الله نتمناو هاد الناس اللي يحبوا ال club تاعهم و les autorités تاع بليده يديروا حاجة parce que je pense باللي jamais لحقت وين رانا. بصح الحمد لله on est des professionnels، on va finir. هاك شفت اليوم on a fait le respect، on a joué normalement. راني نقول لك 5 occasions nettes، deux tirs de but، mais الحمد لله على كل حال، ان شاء الله ربي يجيب الخير. والله ماشي اول مرة نخسر بنفس الطريقة بالطريقة هذه. راك شفتوا الشوط الاول وين جاء اتحاد البوليدي كان يعني مسيطر، كان متحكم في المباراة، كانت عندنا 4 فرص سهلة يعني للتهديف، ولكن في كل مرة يعني نفس الاخطاء.